السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الحلوة لبداية مشروعكم. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر وما تبخلوش علينا خوتي ب like والاشتراك في القناة وشي تعليق طبعا زوين من يديداتكم، وتبعوا معايا المقادير. اول حاجة عندي هنايا البنات، عندي هنايا 4 كيلو ديال البيان. اللي بغيتو، انا جبرت هذا عن البقال، الا كان الحمر كان احسن. عندي هنايا 200 غرام ديال البسكوي، عندي هنايا نص كيلو ديال الشوكولات ابيض، عندي كذلك نسكافيه او قهوة سريعة الذوبان، واللي بغى يعمل نكهة ديال القهوة يعملها. نحمروا البيان ديالنا، ملي تحمر غادي نطحنوه. ملي غادي نطحنوه غادي نخليوه على جنب، وغادي نعملو طبعا الشوكولا البيضاء في حمام ماري او في حمام مريم. غادي نخليوه يذوب، وتبعوا معايا بالتفاصيل البنات وكملوا الفيديو حتى الاخر. غادي نعملو 3 معالق ديال الزيت كبارين. بالنسبة للبنات، يعني دابا حنا حيت دابا البرد، ملي كيكون الصيفية يعني ما يحتاجش تعملوا لها الزيت باش ما كيذوبش دغيا. ها نتوما كتشوفوا البنات، غادي نرجعوا البسكوي ديالي او الكيكه ماريا. انا عملت هنايا استعملت كيكة ماريا، كنطحنوا في مولينكس او ال mixeur اللي عندكم. طبعا غادي نطحنوه بحال هاد الطريقة، يعني تطحن تماما تيولي بحال الطحين، والبيان كذلك حتى يولي يخرج منه ديك الزيت، يعني نطحنوه مزيان. في الاخر من بعد البنات، من بعد ديال الشوكولات ديالي داب لي تماما، دابا غادي نبدا نخلط البيان هو الاول شوية بشوية حتى يتخلط لي مزيان، ونحصل يعني نحيد عليا ديك الحبيبات ديال الشوكولا بهذه الطريقة البنات. يعني كيكون دابا غادي نضيف قهوة سريعة الذوبان، وغادي نبدا نخلط، يعني كتجي فيها اللوغو ديالها. يا سلام يا البنات، جربوها وردوا عليا. وكتمشى بزاف البنات، يعني بالنسبة للناس اللي كيبيعوها بالكيلو كتباع من 70 درهم حتى 80 درهم. هانتوما كتشوفوا البنات الخليط اللي حصلت عليه. دابا غادي نبدا نضيف البسكوي ديالي شوية بشوية، يعني ما نعملوش في دقه واحدة، يعني كنبدا نخوي شوية بشوية بهاد الطريقة البنات. كنبدا نحركوه ونخليو الشوكولا ديالنا على الحمام مريم بهاد الطريقة البنات حتى كيتخلط لي تماما ديك الشوكولا مع البيان او الفول السوداني. وكنجيبوا البنات السيليكون ديالي، يعني السيليكون كل وحده والشكل ديالها. انا كنحب هاد الشكل هذا اللي كيقولوا له حلوة ديال الطرون، هذه باش معروفة هنايا في طنجه. كاين الوريدات، كاين بزاف ديال الشكالات. كنبقى هيدا حتى كنسالي الحلوة ديالي تماما، وكنخليها في congélateur حتى كتبرد، حتى كتجمد لي الحلوة ديالي، عاد كنحيدها بهذا الشكل البنات. هانتوما كتشوفوا دابا غادي نبدا نزوله. وطبعا اللي بغات يعني تعمرها، انا غنوريكم الشكل النهائي ديالها من بعد ما عمرتها. يعني اللي بغاها مثلا المناسبات، الاسبوع، العيد ميلاد، اي حاجة، يعني كتجي معمره من داخل، والتزيين كيبقى اختياري. ها هي من بعد ما حصلت على الشكل ديالي النهائي. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم، وما تنساوش الضغط على like والاشتراك في القناة. وبسلام عليكم، فيديو اخر. مرحبا بكم في قناتكم حنان الملوكي.